قال لك المؤشر طالع، باش طالع صندالة الميكا، طالع صندالة الميكا. ايوا ودابا الفرانك ديال التعبئه اللي كندير. ها المؤشر، ها المؤشر، عيط طابو ليا رجليا عندي عامين. السلام عليكم، كنقدم لكم راسي انا امي رشيده. انا مدوره من هادشي ديال حكومة تخنوش، هادشي اللي داروا الدراري دا زايد ولا جيل زايد راه من حقهم. حنا ضعنا بكري، هما باغيين يقراو، باغي الطب، داكشي اللي طلبوه راه من الحقوق ديالهم، داكشي عاطي مخولوا لهم الدستور. واش الدستور غيتخول على الحكومة ما يتخولش على المواطن؟ كي داير الدستور؟ ما يمكنش. حنا انتخبنا الدستور قال لك يعطيك حق العيش، حق الطب، حق الصحة، حق المعيشة. حنا دابا حتى حق في هاد الحقوق ما كنعيشوش فيه. بزاف هاد الدراري لا مدرسه لا تكوين لا طب لا كيحل عيني، والدين مكرفسين يمشيو للفيرما خدامين ب 70 درهم. راه الله يحسن العوان، ها الغلا المعيشة، كان بنادم مدابز مع المعيشة ديالو غالب على كرشو، الا خدام ديك 70 درهم ما كيخلص بها الكرا والضو، المهم مدابز مع الزمان. اما دابا هاد الحكومة ديال خنوش راه لا اله الا الله محمد رسول الله، راه قتلت الدرويش، راه الغلا في المعيشة، الغلا في الضو، الغلا في الكرا، الدواء. مشيتي للسبيطار كنتي بعدا كتقعد تتعيا، كتمشي للسبيطار ديال المخزن كداوي عندك الرميد. دابا ما داك الرميد حيدوا لينا، دابا كيقول لك ها المؤشر طالع، ها المؤشر مهود. انا دابا نيت يلاه جيت من المقاطعة، اش من المؤشر عندي طالع؟ باش طالع عندي في صندالة الميكا؟ باش كنطلبوا من الله ومن جلالة الملك يدير لنا الطلبات ديال الدراري. واش حنا دابا شكون اللي واكل العصا في هذا المغرب؟ شكون اللي واكل العصا؟ شكون هما هاد البوليس؟ شكون هما هاد القوى المساعدة؟ شعب بحالنا بحال هما، مواطنين وحنا مواطنين، هما اللي واكلين العصا وكلاو العصا هما. وهاد الطفل الصغار اللي مات اللي مشى للحبس الله يحسن العوان ديال والديه البارح كيتشواو. واش دابا الحكومة هي قاعدة كتفرج؟ بيتاز قال لك داك النهار، قال داك الصحفي انا كاع ما في خباري هادشي اللي كتقولوا فيه. الله ماشي كيضحكوا علينا، ماشي شحال قدهم. حنا كنطلبوا استقالة دا خنوش، وكنطلبوا المحاسبة، وكنطلبوا المحاسبة ديالو يتحاسب مع جلاله الملك. حنا كنطلبوا جلاله الملك، حنا رجعنا في جلاله الملك، حنا مالكيين. هاد الناس كيقول لك المغرب بغا يردوه بحال سوريا، راه ردوه اكثر من سوريا. ها المغرب دابا كلشي كيغلي، شحال كلشي كيغلي، اللي في الجبال، اللي في الارض، اللي جيعان، اللي عطشان. واش حنا لا اله الا الله محمد رسول الله، حنا بلادنا بلاد الخير، كيهضروا علينا في العالم. واش حنا هاد الشيء ما كيقول لك الدستور ما يخولوا ما يحيدوش؟ علاش؟ حنا لقينا مع الخير مع هاد الحكومة وما بغيناهاش. حنا لقينا الخير، لا سبيطار، لا معيشة، لا دواء، كثرة الفاحشة، كثرة المنكر، كثرة الفسق. الناس ما بغاوش يقدموا استقالتهم، الناس ما بغاش. هاد الحكومة هاد الحكومة ما بغاش تقدم الاستقالة ديالها، كتقلب على شي حاجة. لا اله الا الله محمد رسول الله. ها الناس كتغلي، ها الناس كتغلي. ها شوف هذاك النهار ينزكان، ها سيدي بيبي، ها شكون اللي كلا العصا؟ كلا العصا المخزن والشبان الصغار اللي مدمنين، كلشي الادمان ديال من هادشي. منين كيدخل؟ منين كيجي؟ دري عنده 12 عام كاع ما كيهضر معاك، مقلوبين عيني كاع ما كاين هنا بالسيف. سرحوا لهم الادمان وقلة الخدمة ولا تكوين لا قرايه، داكشي اللي بغاو. واحد كيقول لك انا مقاري ولدي في ميريكان ولا فين نقري، ولا الدراوش الحبس هو المدرسة ديالهم. راه حشومه وعيب هادشي من جهة الله. راه شوهتوا المغرب اللي كان المغرب احسن بلاد، كيضربوا بينا المثال. دابا كنطلبوا من جلاله الملك يتدخل، الله يرحم ليه الوالدين، الله يخلي ليه وليداتو. كنطلبوا منه يتدخل يشوف هذا الشيء ديال هذه الحكومة، ما خرجت ما اعتذرت ما طلبت ما قلبت على بوليس ماتوا، ما قلبت على شكون اللي رابح. دابا الحكومة اللي رابحه، العصا واكلينها الشرطة والمخازنيه والشعب كيتقاتل بيناتهم، والحكومة كتمنظر. انا بيتاس كيخرج كيقول لك هادشي كاع ما حنا ما في راسنا. الاخر قال لك ايوا الدستور ما كيخولش، ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. باش يخرجوا ويعتذروا ويطلبوا من الشعب المسامحة، باركين على الاعتقالات وباركين على العصا وباركين، راه هادشي ما مخرج شيء. راه الاعتقالات ما كتخلعش والعصا ما كتخلعش، راه الكرامة والجوع هي اللي كتخلع. راه بنادم تقهر، لا اله الا الله محمد رسول الله. راه ما كيطلبوش شي حاجة، راه ما طلبوا لا فوسفات لا ذهب لا نقره لا نحاس، طلبوا الصحة والمعيشه العيش الكريم، ما طلبوا لا سكنه. هذاك النهار غادي يحل الملجا ديال الكلاب وحنا ما عندناش حتى فين نسكنوا. انا عارفين هذاك السيد ما كيحملش المسلمين، فيه دم ماسوني، الله ياخذ فيهم الحق. واللي قال شي حاجة يخرج يتسارى ويسول، ما يخليش الشعب كيتقاتل هو والشرطة والمخازنيه. راه ولاد الشعب. راه في العشية داك البوليسي اللي كيحيد الكسوة وكيخرج من الكوميساريه وكيمشي لدارو راه كيتسمى بحالي بحالو، راه ولد الشعب. راه لا اله الا الله محمد رسول الله. شكون اللي رابح؟ رابح الحكومة اللي باركه كتضحك، ما عودوا لا ببلاغ، ما عودوا لا اش. راه الاعتقالات راه حنا نيت معتقلين، راه ولا اله الا الله محمد رسول الله. انا ما كنحرش حد، انا مقهوره. انا دابا يلاه جيت من المقاطعة، هما يلاه جيت من المقاطعة، قال لك المؤشر طالع. انا ما كنهضر على حد، انا كنهضر على راسي. كان عندي الرميل حيدوا لي، يلاه اش ندير؟ اش كنا كنداويو في روسنا، كنا مدابزين على الخبز، دابا لا اله الا الله محمد رسول الله. انا اللي كنهضر معاك راه عندي ولدي في الحبس من 2017، عنده 10 سنين، كنجري على القفه ديال الحبس، ما كنقول حتى واحد عطيني، انا حتى واحد ما يخلعني بالحبس، انا مقهوره، قاهرني الله، قاهراني الدولة. دابا انا بغيت غير نداوى ما لقيتش. يقول لك هذوك شبعوا دولة برا كتحرش، وحنا عايشين في داك الشيء، ما كيحرش علينا حد، ما كيحرشنا حد، حنا عايشين في الواقع. شحال قدكم وانتم كتمثلوا؟ راه وقت الصح جا. الا كانوا هاد المغاربة كيسمعوا يقاطعوا المازوت ويقاطعوا كاع داك الشيء اللي عندهم هما فيه الارباح، يقاطعوا المغاربة. كنشوفوا حنا فين غنوصلوا. الا كنا حنا عبيد عند هاد الحكومة كدريتي فينا بارك من ربيتينا بارك، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما خليتي لا لي شارف لا لي صغير، حنا اميين وتعلمنا نهضروا، علمنا الزمان والقهره وقلت الشيء. الناس ما بغاوش يعني يقدموا استقالتهم من المحاسبة ديالهم. خايفين من المحاسبة. علاش ديك الشيء؟ حنا كنطلبوا استقالة والمحاسبه، هادشي اللي كنطلبوا. طلبوا جلاله الملك ومولاي الحسن يتدخل في هادشي، الله يخلي ليه صحيحته. حنا ما عندنا حتى شي حاجة من غير جلاله الملك، حنا راه ملكيين، حنا ماشي بحالهم. كون كانوا ملكيين حرار ما يديروش في المغاربة بحالهم هادشي. لا اله الا الله محمد رسول الله. راه هادشي راه ماشي معقول. كيقول لك المغرب غيولي كي سوريا، ما رديتونا حنا اكثر من سوريا. هذاك الشيء ديال القلاع اكثر من سوريا. شكون اللي كلا العصا؟ الجدرميه. شكون اللي كلا العصا؟ فين زكان البوليس والحكومة باركه. اش طالع هاد البوليس واش طالع هاد الشيء مساكن؟ وما خصهم يحدونا حنا من تولينا دابا الحكومة كتمنظر والشعب كيتقاتل بيناتو. شكون الدرويش مع المخزن؟ علاش هاد الشيء؟ شكون اللي رابح؟ الحكومة. كل واحد شي كيقول لك حنا ما فروسناش هاد الشيء، واحد كيقول لك ايوا الدستور ما يمكنش يخول لينا. لا اله الا الله محمد رسول الله. مقاطعه، قاطعوا كاع داك الشيء اللي ديالهم هما ديال الماسونيه يتقاطع. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يدير شي تاويل تاع الخير.